Hello kitties، كيف حالكم؟ ان شاء الله تكونوا تمام، يا رب تكونوا كويسين. طبعا اليوم راح اقول للناس في Brookhaven تعرفون جيسي كيتي ولا؟ اذا واحدة عرفتني راح اضيفها وبس. طبعا الحين راح اغير شخصيتي عشان ما حد يعرفني، فيلا خلوكم معايا. طبعا الحين راح اغير شخصيتي، فيلا نبدا. اول شيء وبس كذا النتيجة، ويلا خلونا نروح. تمام، وطبعا راح اتصرف كاني بنت طبيعية. طبعا راح احط sticker هذا. تمام، يعني بسم الله، يعني خايفة المتابعين يعرفوني. اشوف هذه تعرفني؟ لا، okay. يلا hi hi hi، نشوف هل هي ترد ولا لا. نشوف ان شاء الله ترد. Hi، okay. تعرفين يما شكلهم جمع علي جيست كيتي؟ تعرفين جيست كيتي؟ يما سحبت علي. دقيقة، أبوك يا الدجاجة المتدجدجة، انظري إلى الدجاجتان المتدجدجتان. طبعا الحين راح نروح بيت العنود، فيلا نبدأ نشوف. يا رب يا رب يا رب انها يعني. دقيقة. Hello hello، تعرفي جيرست كيتي؟ يلا بسم الله بسم الله بسم الله، مدري وش اللي ناويين فيه. فوق فوق فوق، يلا يلا يا رب يا رب انها تعرفني. وع قاعدة اصور، قاعدة اصور. نكمل. تمام، خلونا ندور بيت الحين، بيت ثاني طبعا. Okay، نروح لهذول الحلوات الكتكوتات. Cute، hello، يو cute cute cute، شوفوهم لين. Okay cute cute، Hello. انا ما ادري يعرفون ولا لا. ماما، اعوذ بالله، وش اللي ماما؟ ما ماما، انا من امك يما. بسم الله، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تقول جست كيتي داخلة علي، اوه داخلة علي مشهورة يما. لا لا يخرب، وش ذا؟ Hi، راح ابعد عنهم شوي. تعرفون جوست كيتي؟ تعرفون جوست كيتي؟ وحسن لا عبر عبر. الله، حسبي الله عليكم، الله يصيبكم الله يصيبكم. خلاص خلونا الحين اخر محاولة نروح للبنات اللي في البداية ونقول لهم. Okay okay، يا بنات، يا شوفوا، والله عيب والله عيب يا اختي، عيب تلبسين كذا. لا طيب اسري. ايه طيب يلا خلونا الان مع المفاجأة الكبرى. اوه سمير سمكرة قاعدة اصور، قاعدة اصور. Oh my gosh، أول مرة تعرفني كذا والله. ايش رأيك؟ وبس kitties، أتمنى عجبكم الفيديو، ولا تنسون like والاشتراك في القناة. وطبعا نص ال server، طبعا عرفوني نص ال server ونصهم لا. وبس والله، see you.